أنا المهدي، أنا قائم الزمان، أنا الذي أملأها عدلا كما ملئت ظلما وجورا، أنا صاحب الحق، علامة ظهور أمري كثرة الهرج والمرج والفتن، أنا بقية الله في أرضه والمنتقم من أعدائه، أنا بقية من آدم وذخيرة من نوح ومصطفى من إبراهيم وصفوة من محمد صلى الله عليهم أجمعين، أنا خاتم الأوصياء، وبي يدفع الله البلاء عن أهلي وشيعتي، إني أمان لأهل الأرض كما أن النجوم أمان لأهل السماء، أنا بريء إلى الله وإلى رسوله ممن يقول إنا نعلم الغيب ونشاركه في ملكه أو يحلنا محلا سوى المحل الذي رضيه الله لنا.